ماذا لو كانت الحقيقة أخطر مما تخيل الجميع؟ ماذا لو أن المبنى الصغير الذي يظهر في الصور الجوية فوق جزيرة معزولة في الكاريبي لم يكن مجرد هيكل معماري عادي، بل كان مركزاً لأكثر النظريات إثارة للجدل في واحدة من أكبر فضائل العصر الحديث؟ اليوم سنفتح معاً أخطر ملف معبد إبستين. قبل أن نبدأ، لقد جمعت لكم كل الفيديوهات والتسريبات القوية الخاصة بمعبد إبستين، وبذلت جهداً كبيراً في البحث والتدقيق وجمع المواد من مصادر متعددة، فتابعوا للنهاية لأن التفاصيل تتصاعد تدريجياً، وتقديراً لتعبي ومجهودي فقط ضع إعجاباً للفيديو. لم تشهد سوى قلة من القضايا في التاريخ الحديث هزة جماهيرية عميقة كقضية جيفري إبستين، ما بدأ بادعاءات اعتداء على فتيات في أوائل الألفية الثانية تحول تدريجياً إلى فضيحة عالمية هزت السياسة والمال والإعلام. وفي قلب هذه القضية تقع جزيرته الخاصة في الكاريبي، جزيرة ليتل سان جيمس، التي أصبحت رمزاً مظلماً لأنشطته الإجرامية المؤكدة قضائياً. لكن وسط كل المباني والمنشآت على الجزيرة هناك مبنى واحد أثار فضول العالم بأسره: المبنى الغامض، المعبد. يقع المبنى على أرض مرتفعة داخل جزيرة ليتل سان جيمس، هيكل صغير مربع الشكل مطلي باللونين الأزرق والأبيض، يتصدر المشهد حتى في الصور الجوية التي التقطت قبل سنوات من اعتقال إبستين، وسرعان ما أطلقت عليه وسائل إعلام اسم المعبد. ظهرت صور هذا المبنى ضمن وثائق صادرة عن وزارة العدل الأمريكية بعد اعتقال إبستين، وعندما ظهرت الصور الداخلية ذات الغموض. الداخل بدا متناقضاً بصورة لافتة، ديكور فاخر من جهة وإهمال واضح من جهة أخرى، ألواح إسمنتية مكشوفة، قطع خشب متناثرة، ومظهر يوحي بعدم الاكتمال أو الهجر. أما السقف فكان مطلياً بطريقة تحاكي سماء ملبدة بالغيوم، كأن من يقف داخله ينظر إلى فضاء رمزي. وفي الخلفية لوحات فنية تضم رسومات حيوانية، أبراجاً سماوية، وكائنات أسطورية. وفي إحدى الزوايا قرب نافذة كبيرة وجدت مرتبتان بيضاوان مغطتان بغطاء أصفر باهت. لم تصنف أي جهة إنفاذ قانون هذا المبنى رسمياً كمعبد ديني، ولم يقدم المحققون أو المدعون العامون دليلاً قاطعاً على استخدامه للعبادة أو لطقوس دينية. لكن الغموض المعمارية والموقع المرتفع والتصميم غير المألوف، كل ذلك فتح الباب أمام سيل من التكهنات. نظرية مولوخ وبعل. انتشرت تقارير ومقاطع عديدة على وسائل التواصل الاجتماعي تزعم أن المبنى كان يستخدم لعبادة مولوخ، ويرتبط هذا الاسم في الأدبيات القديمة برمز للخوف والتضحية. وفي بعض النقاشات الأكاديمية يربط مولوخ بإله كنعاني ذكر في الكتاب العبري، ارتبط اسمه تاريخياً بقصص التضحية. وفي الأدب والفنون الحديثة غالباً ما يصور مولوخ أو بعل كرمز للدمار أو لصنم يتطلب تضحيات هائلة. وتصور ثقافة البوب الشيطان أحياناً على هيئة صنم براس ثور يطالب بالتضحية بالأطفال. لكن من المهم التوضيح أن هذه الصور تعود إلى تفسيرات العصور الوسطى والخيال المعاصر، وليست إلى أدلة تاريخية موثقة بشكل مباشر. وثيقة بعل البنكية. أحدث موجة التكهنات الأخيرة بدأت بعد تداول وثيقة مالية من ملفات أبستين المنشورة حديثاً. الوثيقة عبارة عن طلب تحويل بنكي بقيمة 11,438 دولار أمريكياً مع ذكر بنك وكوفيا. اللافت كان سطراً في أعلى الصفحة بدا وكأنه يحمل اسم بعل. انتشرت لقطة شاشة الوثيقة بسرعة هائلة عبر منصة إكس، وبدأت تفسيرات واسعة. بعض المنشورات زعمت أن إبستين استخدم بعل كاسم حساب، تقارير أخرى ربطت الاسم بسرديات دينية قديمة عن التضحية. لكن حتى هذه اللحظة لا يوجد إعلان رسمي من جهات التحقيق يؤكد أن الاسم مرتبط بطقوس أو أن له دلالة دينية مثبتة. ومع ذلك أصبح الربط بين بعل والمعبد جزءاً من النقاش الدائر حول الجزيرة. رمزية البومة والربط مع البستان البوهيمي. إذا لاحظتم صور المبنى من الخارج ستجدون أن أعلاه يعلوه تمثال لبومة. هذا الرمز تحديداً أثار جدلاً واسعاً، لأنه الرمز ذاته المرتبط بموقع آخر مثير للجدل تحدثنا عنه في حلقة سابقة: البستان البوهيمي. تمثال البومة في الثقافات المختلفة قد يرمز إلى الحكمة أو المعرفة، لكن في نظريات المؤامرة ارتبط أيضاً برمزية طقسية قديمة. هذا التشابه بين الرمزين فتح الباب أمام مقارنات كثيرة،
رغم عدم وجود تحقيق رسمي يربط بين الموقعين. الأنفاق تحت الأرض. واحدة من أخطر المزاعم التي ظهرت في الرسائل الإلكترونية المسربة هي وجود نظام أنفاق كامل أسفل الجزيرة، عميق بما يكفي بحيث لا يمكن رصد بعض الأنشطة من الجو أو عبر الأقمار الصناعية. حتى الآن لم تصدر جهة تحقيق بياناً رسمياً يؤكد وجود شبكة أنفاق واسعة كما تصفها الرسائل، لكن صور الأقمار الصناعية وتكوينات الأرض وبعض الشهادات أبقت هذا الاحتمال حياً في أذهان المتابعين. التصاميم والتماثيل. تشير بعض التقارير إلى أن التصاميم والتماثيل داخل الجزيرة والمبنى تحمل طابعاً مستوحى من حضارات بابلية قديمة، وربط البعض ذلك بأساطير الأنوناكي وبشخصيات رمزية مثل بيس. لكن مرة أخرى لا يوجد تصنيف أثري أو تحقيق رسمي يؤكد أن تلك الرموز كانت جزءاً من ممارسة طقسية. عندما تكون الجرائم المؤكدة بهذا القدر من البشاعة، وعندما تتورط فيها شخصيات نافذة، يبحث الناس عن تفسير يتناسب مع حجم الصدمة، وهنا تبدأ الفجوة بين الحقائق المثبتة والتفسيرات التي يحاول الناس من خلالها فهم ما حدث. عودة الاهتمام بعد نشر الملفات. عندما نشرت وزارة العدل الأمريكية دفعة جديدة من الملفات، عاد الاهتمام العالمي بالجزيرة. أعاد مستخدمو وسائل التواصل تحليل الصور القديمة وربطها بوثائق مالية وبمقاطع فيديو وبمراسلات إلكترونية. الجزيرة لم تعد مجرد مسرح لجرائم مثبتة، بل تحولت إلى رمز للغموض الذي لم يكشف بالكامل. بين الحقيقة والرمز. الجرائم المؤكدة في قضية إبستين كانت حقيقية ومروعة، وتضمنت إساءة استخدام منهجية للسلطة والنفوذ. أما ما يتعلق بالمعبد وبالرموز وبالأنفاق وبالأسماء الغامضة في الوثائق، فلا تزال الكثير من هذه النقاط تدور في مساحة التكهنات التي لم تحسم قضائياً. لكن السؤال يبقى: هل كان المبنى مجرد عنصر معماري غريب في جزيرة منعزلة، أم أن هناك تفاصيل لم تكشف بعد؟ في الحلقات القادمة سنفتح ملفات جديدة ونتناول مزاعم الإعصار الذي ضرب الجزيرة وما قيل إنه كشفه، وسنستعرض وثائق إضافية لم تناقش بعد.